السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بقدم لكم النهاردة تحدي جامد جدا. شايفين الطيارة الخطيرة دي؟ مش طيارة طبيعية، دي طيارة ريموت كنترول مصنوعة من الفوم والكربون فايبر. في الفيديو ده هشرح لكم خطوة بخطوة ازاي عملنا الطيارة الجامدة دي. وقبل ما نخش في الفيديو هعرفكم بنفسي. أنا محمد هيكل، مصمم صناعي، ودي قناة DIY EG بلس عربي، محتوى جديد في اليوتيوب العربي. متحمس جدا للفيديو ده، يلا بينا نشوف. رامي صديقنا النهاردة مهووس بتصنيع طيارات ريموت كنترول بأحجام كبيرة جدا. في الفيديو ده هيعمل أكبر طيارة بوينج تراس تريبل 7 اكس بطول جناحين 10 متر باستخدام فوم الاي بي اس الأبيض والكربون فايبر. والطيارة دي بالذات مهمة جدا عند رامي لأنها أول طيارة دخلته المجال الجامد ده وخلته يحقق حلم طفولته. عمل الطيارة دي لأول مرة سنة 2017، بس كانت بطول جناحين 3.5 متر تقريبا. ووقتها كان بيشتغل على أرضية مطبخه علشان ما كانش عنده إمكانيات ولا مساحة فاضية يشتغل فيها. واخدت منه سنة كاملة علشان يقدر يخلصها بعد مجهود كبير قوي، بس ما كانتش افضل حاجة من حيث الطيران. طارت مرات قليلة وفضلت مركونة على الرف لحد ما اتبرع بيها لبراند ملابس فرنسي من سنتين، واستخدموها في جلسات تصوير للبراند وكانت تحفة جدا. بعد ما عرفنا قصة التحدي ده، يلا بينا نخش في الجد. في أول مرحلة هنبني هيكل الطيارة الأساسي أو الفيوزلاج من خامة الفوم الأبيض المستخدم عادة في التغليف. وطبعا قسمناها على عدة أجزاء بسبب حجمه الكبير. في الأول نحتنا الفوم على ماكينة CNC، والطريقة دي أسرع بكتير من النحت اليدوي. واستخدمنا سيليكون أخضر مناسب للفوم، مش بيطلع أبخرة ممكن تسبب تآكل الفوم. وحطينا دعامات من جوه في مقدمة الطيارة وكمان الديل علشان تقوي الهيكل ويتحمل الضغط. وحطينا تيب على الأجزاء اللي لحمناها علشان يثبتها لحد ما اللحام يجف. لزقنا مقدمة الطيارة ودلوقتي بنلزق الديل وفيه نفس الدعامات، وطبعا قبل ما نجمع الأجزاء النهائية اتأكدنا إنها مظبوطة بميزان الليزر. وكمان علشان يبقى اللحام مظبوط بالملي من غير اي مشاكل، بنحط اعواد خافض اللسان الخشبيه داير ما يدور بين الجزئين اللي هنلزقهم ببعض. ولزقنا عليهم التيب الاصفر من الناحيتين علشان يثبتها كويس قوي. وبعد كده بنملى الفراغ الموجود بين الجزئين بماده الفوم السائله، وبعد كده بنشيل الزيادات بقطر حاد. بعد كده بنلزق القطع اللي هيتركب فيها الاجنحه في جسم الطياره. فجاه دخل تايلر وهو مصدوم من حجم الطياره الضخم وقال لرامي: يا نهار ابيض، خلصت الفوم اللي عندنا كله؟ بس الطياره شكلها مجنون قوي بصراحه. بعد كده خلصنا لحام أجزاء الفيوزلاج وصنفرنا الهيكل بالكامل بصنفرة 220. هنيجي دلوقتي لمرحلة التأسيس والدهان. قررنا في التحدي ده نجرب خامة مختلفة في العزل وهي البولوريا. دي مادة عازلة شبه البلاستيك، بيستخدموها في ديكورات الأفلام السينمائية بس أتقل شوية من الكربون فايبر. ودي هنستخدمها بس في رش هيكل الطيارة من بره. استخدمنا البلوريا قبل كده في رش جسم طيارة، وأثناء اختبار الطيارة الفيوزلاج اتحك جامد في الأسفلت بعد فشل نظام العجلات، والمادة أثبتت نجاحها وطلعت بتستحمل الاحتكاك القوي وما حصلش فيها غير شوية خروش بسيطة، فقرروا يستخدموها تاني. دلوقتي بنشيك على الصنفرة وبتدخل الطيارة كابينة الرش وبيتم رش الطيارة وبيخرجوها من الكابينة علشان تجف، ودلوقتي هيكل الطيارة أصبح قطعة واحدة متينة. وبعد ما جف الطلاء بيصنفروا جسم الطيارة بصنفرة كهرباء علشان يبقى جاهز بعد كده لمرحلة الطلاء النهائية. ورسمنا كمان الأبواب والشبابيك بتاعة الطيارة نفس شكل الطيارة الحقيقية بالظبط، بلون أسود شكله شيك جدا. وبعد كده بنفتح فتحة مستطيلة في جسم الطيارة، دي مش فتحة نهائية، دي بس علشان ندخل نقول فيوزلاج من جوه بالكربون فايبر. بعد كده بيدخل رامي وصاحبه جوه جسم الطيارة علشان يدعموها من جوه من فوق وتحت، وحطينا شرايط كربون فايبر في الأماكن المفتوحة وفي المناطق المهمة، احنا مش محتاجين كربون في كل مكان. بعد كده هندعم الجسم بحواجز داخلية تزود قوته، وهنحط 2 في المقدمة و2 في الديل وكام واحدة حوالين علبة الجناح في النص، وكده جسم الطيارة بقى قوي جدا. فاضل بس باب الصيانة لسه هنحدده ونفتح له فتحة صغيرة لما نعرف مكان مركز التقل والبطارية، هيكون على الجنب علشان يوصلوا بسهولة لما الطيارة تبقى على العجل بتبقى عالية قوي. دلوقتي مرحلة تصنيع الديل الرأسي، شكلناه بتقنية CNC وشقناه نصين بالتساوي، وهنستخدم دعامات من خشب الأبلكاش متثبت فيها مواسير ألمونيوم محفور لها مكان في الفوم. ودي اللي هتثبت الديل في جسم الطيارة بإحكام. وحطينا النص التاني من الديل ولزقنا القطع كلها كويس قوي بالغيرة، وحطينا تيب علشان يمسك الجزئين كويس، وبعد ما جف بنصنفر الفوم بصنفرة ناعمة. والخطوة اللي بعد كده بنقص ألياف الكربون علشان نغلف بيها الجناح ويخليه قوي جدا. وبعدها بنحط مادة مخصصة لتثبيت الكربون فايبر على الفوم، وبعدها بيشيل فيلم الحماية الشفاف. وبيستخدم قطعة بلاستيك علشان يفرد الكربون فايبر كويس ويطلع أي بابلز من تحته، وبيكرر نفس العملية في الجنب التاني. وبعد كده بيحط طبقة من الفايبر جلاس على الحواف ودهنها بمادة الإيبوكسي الشفاف. دلوقتي بنقص الدفة واسمها رادر، ودي هتبقى قطعة متحركة وهي اللي بتوجه الطيارة يمين وشمال، ومسؤولة عن الدوران حوالين المحور الرأسي. خصمنا نسبة الدفة من الديل وقصيناها بالميني كرافت، وشطفنا حافة الديل على شكل مثلث لجوه باستخدام مكوة حرارية. وحددنا أماكن مفصلات الدفة وقطعنا 4 قطع شبه بعض من خشب الكونتر بلاي وود ولزقناهم في الفوم باستخدام السيليكون الأخضر.
بعد كده ركبنا فيهم مفصلات ألمونيوم وقصينا فتحة مربعة في الديل الرأسي جنب المفصلة، ودعمنا مكان المربع اللي قصيناه بقطع من خشب الكونتر علشان نثبت فيها محرك السيرفو القوي، وثبتناه كويس بأربع مسامير، وربطنا دراعات المحرك مع مفصلة الدفة، واستخدمنا محرك سيرفو جهده عالي بيطلع عزم دوران كبير يعادل 110 كيلو جرام، وده ممتاز جدا. دلوقتي حفرنا أماكن المفصلات في الدفة وحطينا سيليكون أخضر، وبعد كده هنركب فيها المفصلات ونثبتها لحد ما السيليكون ينشف. وبعد كام ساعة اختبرنا مفصلات الدفة وكانت بتقفل وتفتح كويس، وجربنا محرك السيرفو وكان بيحرك الدفة بكفاءة عالية. وأخيرا بعد شغل كتير في الزعنفة الرئيسية هنركبها في جسم الطيارة بواسطة كوائل ألمونيوم. دلوقتي مرحلة بناء الأجنحة هننحتها من الفوم الأبيض بواسطة ماكينة CNC. بعد كده بنخرج القطع اللي خرطناها وبنشيل الزيادات، وكمان عملنا قوالب مخصوص محفور فيها مكان للأجنحة من نفس خامة الفوم. والقوالب ليها هدفين: الأول إننا نحافظ على شكل الأجنحة ونجمعها بدقة، والتاني عشان نقدر نضغط عليها كويس بعد ما نغلفها بالكربون. والأجنحة اتعملت من 5 قطع، آخر قطعة فيهم هتكون قابلة للإزالة والباقي هيتلزق مع بعضه. في الأجنحة دي استخدمنا 3 دعامات، منهم 2 كربون والدعامة الرئيسية ألمونيوم. كمان قاعدة العجلة هتتلزق على الفوم وعلى القواعد الخشبية قبل التغليف. طيب ده الجناح اليمين. بنجرب نركب كل حاجة علشان نتأكد إن كل الأجزاء مظبوطة وكل حاجة متقطعة بالظبط وشكلها بيرفكت. الجناح كبير جدا، طول الحافة الأمامية 5 متر، ولسه في قطعة نهاية الجناح لسه مش عارفين هنعملها قبل للطي ولا لأ. الجزء ده من الجناح هنركب فيه أنبوبين ألمونيوم 40 ملم، علشان الجزء ده لازم يبقى قابل للفك علشان نطلع الطيارة من باب الهانجر. ودلوقتي هنبدأ نلزق الأجزاء ببعض، بين كل جزء والتاني فيه ضلع خشب 6 ملم، والجناح طلع ضخم قوي بصراحة. ودلوقتي بنعمل العلبة اللي هتربط بين الجناحين من ألواح كربون بسمك 6 مللي، قطعناهم بالليزر وعملنا تعشيقات في كل الجوانب، وبعد كده بنلزقهم مع بعض بالسيليكون، وبعد كده بنسوي اللحام كويس بأداة مصنوعة من السيليكون. وكده علبة ربط الأجنحة أصبحت جاهزة، وهنركب فيها قضبان الألمونيوم اللي هتثبت الأجنحة في جسم الطيارة. ده هنا الدعامة الرئيسية للجناح اللي بيربط بين أنبوبين الألمونيوم. الكربون اللي هنا سمكه 6.5 ملم، وحرفيا قطع الكربون دي ممكن تتحط فوق سطح مبنى تشيل دبابة حرفيا. يمكن مبالغ شوية في قوتها بس محتاجينها علشان الجناح كبير جدا. وبالنسبة للألمونيوم وقضبان الكربون قطرهم 50 ملم، وده ممتاز جدا. الجزء ده من الجناح قابل للفك، فركبنا أنابيب كربون فيه، وهنقصه دلوقتي لأن من أول هنا لحد آخر الجناح 21 قدم، وده نفس عرض باب الهانجر. المهم إننا عارفين إن الجزء ده جاهز ومظبوط قوي. وبعدين بنجمع كل الأجزاء اللي عملناها مع بعض، وبنسد كل الفراغات الموجودة بمادة الفوم السائلة، وبنحط فوقيها قطع فوم أبيض وبنشيل الزيادات بالمنشار. دلوقتي بنعمل قواعد العجلات اللي هتتثبت في الجناح من تحت، وقطعناهم من خشب كونتر 18 مللي، وكل قاعدة هتبقى مكونة من طبقتين كونتر يعني إجمالي 36 مللي، ولزقناهم في بعض بالسيليكون، وبعد كده هنغلفهم بالكربون فايبر، وأخيرا هنلزق القواعد في الفوم، وبعد كده بنحفر أماكن الأسلاك باستخدام الراوتر. دلوقتي ممكن نشيل الأنابيب ونشتغل على كل جناح لوحده، يعني احنا تقريبا عملنا 20% من الشغل بتاع الأجنحة. بعد ما ركبنا الأسلاك وجهزنا السطح هنبدأ نغلف الأجنحة. هنستخدم طبقتين كربون فايبر وطبقة أخيرة خفيفة جدا من فايبر جلاس، والطبقة الأخيرة دي بتساعد على إن السطح يطلع ناعم جدا ومن غير أي فراغات. المرة دي هنستخدم خليط من الريزين والسيليكا ومايكرو بالونز، وهنفردهم على الفوم، وبعدين نحط القماش فوقه بشكل مباشر علشان نضمن إنه يلزق بأفضل طريقة. خلاص خلصنا الجناحين، شكلهم فظيع بصراحة. الخطوة الجاية إننا نركبهم على جسم الطيارة. هنلزق القواعد الخشبية جوه جسم الطيارة مع الجزء اللي بيمسك الأنابيب. علشان نعمل كده لازم نركب الجناحين بالكامل ونقيس كل حاجة بالليزر ونتأكد إنهم راكبين صح. دي قاعدة العجل، معمولة مخصوص وكلها كهرباء. العجل بيتنفخ هوا، حاجة جامدة بصراحة. بالمناسبة المجموعة دي اتعملت في ألمانيا عن طريق أندرياس صاحبهم. الاتنين الرئيسيين هنا ومعاهم مواتير صغيرة للحركة. كمان القاعدة الأمامية نفس الموضوع، كلها مواتير ممكن نتحكم فيها. والتركيب سهل جدا، عندنا قواعد ماشية بالظبط مع العجل وكل فتحات المسامير موجودة أصلا. بصراحة أنا كمحمد بحب الحاجات دي ومش قادر أستنى لحد ما نشوف الطيارة واقفة عليهم. والمهم الأجنحة قوية جدا وقاعدة العجل ممتازة، بس للأسف ما لقيناش عجلات شكلها مناسب أكتر، دي رفيعة ومش بنفس مقاس الطيارة الحقيقية. جوه جسم الطيارة ركبنا القواعد 4 في المقدمة و3 في الآخر. الصندوق بتاع الأجنحة كمان شبه خلص، لسه هنغلفه كربون، ولسه في قاعدة تانية هتركب فوق مع المثبتات اللي هنغلفها بطبقتين كربون. خلاص خلصنا الجناحين، شكلهم فظيع بصراحة. الخطوة الجاية هنركب الأجنحة تركيب نهائي على جسم الطيارة. هنلزق القواعد جوه جسم الطيارة مع الجزء اللي بيمسك الأنابيب، وعلشان نعمل كده لازم نركب الجناحين بالكامل ونقيس كل حاجة بالليزر.
ونتأكد إنهم راكبين صح. قطعنا القواعد اللي هتمسك الأجنحة من كربون بسمك 6 مللي وصنفرناهم علشان نخشنهم والسيليكون يمسك فيهم بعد كده، ولزقناهم تمام بالسيليكون الأخضر وضغطنا عليهم كويس بكلامبات لحد ما السيليكون يشد. تعالوا شوفوا تدعيم الطيارة من جوه بعد ما خلص. حطينا حلقات قوية جدا من الكربون السميك ملحومين في جدار الطيارة الداخلي ومتوصل بينهم أنابيب كربون بقطر 40 ملم، وده لزيادة التدعيم. بعد كده لزقنا قطع خشب بسمك 6 مللي على جسم الطيارة من بره مكان الأجنحة. بعد كده لزقناهم بالسيليكون، ودلوقتي بنعمل صندوق خشب للعجلات الأمامية علشان يحمي نظام العجلات، وعملناه من الخشب بلاي وود بسمك 18 مللي وحفرناه على ماكينة CNC وعملنا فيه فراغات علشان تخفف وزن الخشب. بعد كده بنلحم قطع الخشب مع بعضها بالسيليكون، ودعمنا الصندوق بقطعتين كربون بسمك كبير حفرنا لهم مكان تعشيق في الخشب ولحمناهم بالسيليكون. ودلوقتي بنركب مفصلات نظام العجلات، ودي مهمة جدا، هي اللي بتخرج العجلات وبتدخلهم جوه جسم الطيارة، فلازم نثبتهم كويس، وهنثبتهم بمسامير قوية ونحط على المسامير لحام ايبوكسي علشان المسامير ما تتفكش بعد كده. ولزيادة التأكيد ربطنا قطع الكربون بزوايا حديد من الجوانب ولزقناهم كمان بالسيليكون. بعد كده بنركب القطع الإلكترونية وبنجرب نشغل نظام العجلات. وصلنا البطارية وكان العجل بيفتح ويقفل كويس. المرحلة اللي بعد كده هنركب العجلات في جسم الطيارة من جوه، وركبنا نظام العجلات في المكان المخصص ليه ووزننا ميوله بميزان الليزر الديجيتال واتأكدنا ان درجة الميول صفر. دلوقتي هنركب نظام العجلات بتاعة الأجنحة، ودي بسيطة جدا. واحنا بنعمل الأجنحة عملنا قواعد خشبية تثبت فيها العجل، وربطنا المسامير كويس ووصلنا البطارية وجربنا نشغل نظام العجلات وفتح وقفل بشكل ممتاز جدا. بعد كده هنركب الأجنحة تركيب نهائي، ورامي كان مصر يجرب نظام العجلات الأمامية تاني بعد ما ركبناه جوه جسم الطيارة عشان ده مهم جدا، وفي الآخر اشتغل بكفاءة عالية. ودلوقتي هنجرب نخرج الطيارة من باب الهانجر، والحمد لله الطيارة خرجت من الباب بشكل سهل. وجربنا بالمرة نمشي الطيارة على العجلات واتأكدنا إن نظام العجلات شغال بأعلى كفاءة وكل حاجة تمام قوي، والطيارة شكلها رهيب جدا. بصراحة نظام الهبوط شغال بشكل ممتاز، بس كان نفسنا نستخدم عجلات أفضل. هي دي هتقضي الغرض طبعا، بس رفيعة ومش بنفس مقاسات الطيارة الحقيقية، بس في المجمل ممتازة. دلوقتي فكينا الجناحين تاني علشان نقطع الفلابس. طيب علشان تكون الصورة واضحة اشرح لكم بسرعة جدا ايه هي الفلابس. دي شرايح رفيعة ومكانها الحافة الخلفية للأجنحة. طيب ايه وظيفتها؟ تخيل معايا بالبلدي كده الجناح بيولد قوة رفع، ودي اللي بتخلي الطيارة تطير أصلا. طيب وقت الهبوط احنا بنحتاج اننا نقلل السرعة. طيب لو مفيش فلابس قوة الرفع دي هتقل جدا لما نقلل السرعة، وبالتالي الطيارة هتقع قبل ما تكمل هبوط أصلا. فوظيفة الفلابس هي التحكم في قوة الرفع وقت الإقلاع والهبوط، غير كده هي بتزود المقاومة، وده حلو وقت الهبوط علشان تهدي الطيارة، وكمان الفلابس مهمة جدا وقت الإقلاع. طيب يلا بينا نشوف ازاي هنعمل الفلابس بتاعتنا. أول حاجة حددنا مساحة الفلابس، بعد كده استخدمنا مسطرة حديد كدليل لينا في القص، وبدأنا نقص الفلابس باستخدام الميني كرافت، ومعانا ماكينة الفاكيوم علشان تشفط الرايش أول بأول. وبعد كده قصينا طبقة الكربون فايبر. كملنا القص باستخدام منشار يدوي رفيع علشان نوصل لعمق كافي، وطبعا القطع بزاوية 45 درجة. بعد كده قلبنا الجناح وسوينا الفوم باستخدام مكوة حرارية. بعد كده دهنا الفوم بخليط عملناه من الريزين والسيليكا، ولزقنا عليه قماش الكربون. ودلوقتي بنصنفر حافة الفلابس وعزلناها بشرايح من الفايبر جلاس. كمان هنعمل سبويلرز، دي زي فرامل جوية على الطيارة، ودي هتخليها تهدي بعد الهبوط. كنا ناويين نضيف سلاتس، دي أجنحة صغيرة على الحافة الأمامية، بس اضطرينا نلغي الفكرة لأننا ملقناش محركات خفيفة وقوية كفاية تشتغل في المساحة دي. الفلابس هنا كبيرة، فاستخدمنا مفصلات قوية معمولة من كربون فايبر خفيفة بس جامدة جدا. خلصنا تقطيع الفلابس والسبويلرز، ودلوقتي بنركب المفصلات بتاعتهم اللي عملناها من الكربون فايبر ولزقناهم بالسيليكون. ودلوقتي بنفتح أماكن في الجناح، ودي هنثبت فيها المواتير اللي هتحرك السلاتس والسبويلرز. بعد كده بنبدأ ندعم الفتحات بقطع من البلاي وود، وبنوصل المواتير وكلهم شغالين تمام. ودلوقتي بنختبر السلاتس والسبويلرز وطلعوا بيرفكت. واخيرا خلصنا كل الاسطح المتحركه بتاعه الطياره، كل حاجه دلوقتي جاهزه ومتركبه تمام. الفلابس على الجناحين الاتنين زي بعض بالظبط، بينزلوا لحد 37 درجه في الوقت الحالي، وده الحد الاقصى اللي وصلنا له. لو بعدين حسينا اننا محتاجين اكتر نقدر نغير دراعات محرك السيرفو ونزود النزول. بصراحه شكلها جامد جدا، فعلا شكل احترافي ومظبوط. ودلوقتي يا اصدقائي هنشتغل على جزء نهايه الجناح.
فقررنا نخليه قابل للطي وهنطبع له مفصلة قوية باستخدام طبعة ثلاثية الأبعاد، كانت أوفر وأسرع من إنها تتعمل من خشب أو ألمونيوم، وكمان خفيفة وقوية، وحطينا فيها المحركات وهنلزق فيها قطعة نهاية الجناح اللي عملناها من الفوم الأبيض. ودلوقتي بنغلفها بالكربون فايبر وبعد كده بنركبها مع الجناح وجربنا نتنيها وكانت ممتازة. في المرحلة دي بنعمل قاعدة المحرك النفاث. أول حاجة عملنا دراع قوي جدا من الكربون فايبر والخشب وثبتناه باحترافية على الجناح من تحت، وثبتنا حلقات دائرية من الكربون في نهاية الدراع ولزقنا كل حاجة بالسيليكون. بعد كده ثبتنا محرك ال ADF. المروحة دي قطرها 390 مللي، ودي ميزة كبيرة جدا لأن حجمها شبه الحقيقي فشكلها طالع سكيلي، وكمان هتدينا باور عالي جدا. دلوقتي هنعمل غلاف للمحرك نفس شكل المحرك التوربيني بالظبط. عملنا قالب من الفوم وعزلناه بدهان بلاستيك ودهناه بطبقة ايبوكسي، وحطينا قماش الكربون جوه القالب على طبقات، ودهنا ايبوكسي بين كل طبقة والتانية علشان الطبقات تلزق كويس في بعضها. وبعد ما القالب نشف خرجنا منه القطعة وكانت صلبة جدا وشكلها ممتاز. وكده عملنا الفريم الأمامي بتاع غلاف المحرك. ركبنا الفريم وشكله تحفة قوي، خلى المحرك واقعي جدا. ودلوقتي بنعمل جوانب غلاف المحرك بنفس الطريقة. عملنا قالب من الفوم وعزلناه كويس، بعد كده بنحط قماش الكربون وبندهن الايبوكسي بين كل طبقة والتانية، واخر طبقة من الفايبر جلاس علشان تخلي السطح بتاع الغلاف ناعم جدا. ودي شكل القوالب بعد ما خلصناها. ودلوقتي بنركب جوانب الغلاف مع الفريم الامامي، ولزقنا كل القطع بالسيليكون. وده شكل غلاف المحرك بعد ما خلص وتركب. بصوا شكله جامد ازاي. وعاوز اقول لكم خلصنا جسم الطيارة كله وركبنا شبابيك من الاكريليك الشفاف في المقدمة، وكمان ركبنا شبابيك اكريليك في الجوانب، والطيارة بقت جميلة جدا بصراحة. ودلوقتي يا اصدقائي وصلنا للمرحلة الاخيرة من الفيديو. ودلوقتي هنركب وصلات البطاريات واللوحة الأم والقطع الإلكترونية والحساسات، وهنبرمج القطع الإلكترونية والريسيفر بتاع الطيارة علشان نتحكم فيها عن بعد. وعلشان الفيديو ما يبقاش طويل وممل، ودي أصلا تفاصيل تكنيكال قوي، فهنسرع الجزء ده. بعد كده ركبنا كل أجزاء الطيارة واختبرنا المحرك النفاث الصغير وكان شغال بكفاءة كبيرة. ودلوقتي هنعمل بوابات نظام الهبوط، ودي مهمة جدا، المفروض بتفتح أوتوماتيك وقت الهبوط. رسمنا مكان الأبواب بدقة، وبعد كده بدأنا نقصها بالميني كرافت، وعملنا مفصلتين من الكربون فايبر ولزقناهم من بره. وبعد كده هنركب المفصلات الداخلية اللي هنوصلها بدراعات المواتير اللي هتفتح وتقفل باب العجلات. بعد كده جربنا نشغل المواتير وكانت بتقفل وتفتح الباب بسلاسة. بعد كده هنعمل أبواب العجلات الأمامية من الكربون فايبر، وركبنا فيهم مفصلات ألمونيوم رفيعة علشان الباب خفيف أصلا، ووصلنا دراعات السيرفوهات مع الباب. وكده خلصنا كل شغل الطيارة. ودلوقتي هنجرب سيستم الهبوط ونختبر كفاءته. زي ما انتم شايفين سيستم الهبوط شغال بشكل ممتاز. ودلوقتي في مفاجأة، احنا هنعمل اول اختبار طيران. الاول بنختبر السلاتس والسبويلرز، شايفين بيفتحوا ويقفلوا بشكل خطير ازاي، زي الطيارة الحقيقية بالظبط. دلوقتي هسيبكم بقى تتفرجوا على اول طيران لاكبر طيارة بوينج ريموت كنترول. ولو عجبك الفيديو ووصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وتنزل تشترك في القناة لان ده بيفرق معانا. واستنوا التحديات الجديدة جامدة جدا. واخيرا وليس اخرا هسيب لكم قناة رامي في الديسكريبشن للي حابب يتفرج عليها. مع السلامة. Right. Good. You got the wingtips, all good. Try to put them down. No, they won't, they might not lock. 2. Yeah, up. Coming to land. Yeah. They don't want to go down. Down. 3 minutes. 73. 71. 68. 65. 68. 72. 73.
You see the gear down? Yeah. Flaps full. 82. 80. 78. 79. 79. 76. 71. 67. 63. 60. 56. 52. 52. 52. Watch out, guys. Watch out. Watch out. Watch out. 54. Watch out. Watch out. 52. Watch out. 49. 45. 33.